جميعا ومرحبا بكم. العاشقين في النبي صلوا عليه الصلاة. ايوا تحية للحضور الكريم ومرحبا بكم، وتحية للناس عين الشوق وكاع الحضور. والصباح الخير عيون الطير سمعتكم دوناكم الحبيبيه في المولي وسير وجهي وتعلينا عيش الخير ورسول. ايوا ايوا الله. ايوب المدير، وتحية كاع l'équipage وكاع les invités والوزاني والوزاني. انتوما العلامة، انتوما قصاص الخيل، ما ماشي عندنا واشي، ما ماشي عندنا الدار، نشربوا اتاي بالنهار، ولا العدو بغا يسطيني والعدو بغا يحمقني على طولة الغيبة. الغيبة حره صعيبة، كي نصيفط ليه تليفون نعمل ليه، الى جاك خير العاس يا بيه وراس فرد واشيني على طولة الغيبة. الغيبة حره صعيبة. الله الله الله. سكتك نمرة عافاك باغي نهضر معاك، وين حومة ساكنين نتوما؟ ويا حمودة ويا حمودة وتعشونا، ويا حمودة وتعشونا، حمودة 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 حمودة. الرضا هاي والوزاني هاي سيدي ايوب احلى ايوب. الله الله سير تحية للرجال الضحك العين الشغل ايوب وايوب كاع لي كيفاش احلى مجده ومجده ومجده. يا قلبي اللي بغاك الله تبعتي يا بيضا يا مرمى. يا قلبي اللي بغاك وعلاش نسيتي الامور، تبعتي اللي نساك. يلا plus fort. وهي كلشي غينوض، كلشي غينوض، كلشي غينوض. واحد تليفونات هي سبابي. هي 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 هي. يلا الرش. ونسيتي لسان يا المغرب يا mon amour، يا قلبي اللي بغاك. طارق طارق. ونسيتي لسان لسان. هما هما. ايوه يا واعرة يا اختي واعرة، انتي معايا تعرفي غيري. سهلة وما سهلة، عشبنا بك هنيني. يا قلبي اللي بغاك. ونسيتي لسان لسان. يلا بينا يا mon amour. جازي. هي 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 قولوا لي انساني. هي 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 وهي سبب المعاني. تحية كريمة والشويمة. سدوا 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 سدوا. زيد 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 زيد. سأنادي على تفضلي الأستاذة. سيقدم هذا التكريم الفنان المتألق مصطفى حقيقة. صورة تذكارية، وإذا كانت هنا تقول لنا كاينة. سهام صدقي كاينة؟ ما كايناش. إذا سأنادي على واخا مرحبا كاع المغاربة كلهم غادي نكبر بهم. مرحبا مرحبا. المغاربة كلهم عزاز وكلكم والله العظيم كنكون خارج الوطن والله العظيم يتغنون بنا في الارض وفي المياه وفي البحار. المغاربة دائما ضاربين الدرجة الاولى وسط العالم والله العظيم. الا كنقول لكم حقيقة، وهاد الاغاني كتسمعوا هنا الى المغاربة الى البواخر ربما كنا في هذاك تركيا كيبغيو ينزلوا، وهذا هو الحقيقة في المغرب. والمغاربة كلهم كيحبوا الوطن ديالهم ومتشبتين بالعرش العلوي المجيد تحت القيادة السامية لصاحب الجلاله الملك محمد السادس. هذه لا شي حاجة ما كتحيدش لينا، لان حنا وطنيين ملكيين الدرجة الاولى. وغادي نطلب لكم واحد الصلاة والسلام على رسول الله والمدير بلاتي. واخا غنسلموا على النبي على سيام واحد الصلاة والسلام على رسول الله، على رسول الله. إذا شكرا حفظكم الله. هذا بعد الدقة المراكشيه كنعطيو التحية المغربية وهما المغاربة بالصلاة والسلام على رسول الله، لان معروفين بها عالميا. متفقين؟ متفقين السي حقيق. اذا غادي نمشي عند سهام صدقي، ها هي جات، عطيوها شي تحية صدقي سهام، ها هي حداكم. سأنادي على الفنان والمبدع ضيف شرف جا عندنا المغرب، مرحبا بك والف مرحبا. وحنا شعب مضياف، شعب كيحب جميع الشعوب، شعب التعايش، شعب اللي معروفين الحمد لله بالكرم وبالجود، شعب اللي ما كيسمح دائما ماشي في كرامته وانما غير في حقه يتنازل من اجل دائما يعطي صوره جميلة وصوره يعني عالية امام العالم. فمرحبا بك بين اخوتك، بين الفنانين المغاربة، بين الجمهور المغربي. اليوم معنا مخرج اللي حاضر معنا من ام الدنيا، ام الدنيا. اذا معنا الفنان المخرج المصري عبد العزيز الجبل تحت تاثيرات ثقتكم، فليتفضل مشكورا. يلا سير سير على الله. يا مالكنا الله ينصرو، مالكنا مالكنا مالكنا. اجي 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 اجي، واخا بقى لكم عاود جيبها، الله تطلع بالله ان شاء الله تطلع. انا جيبوا جيبوا جيب تزيد تاجي تاجي، صافي بقات لكم وجيبه وحده. اذا وراه عرفتي شكون، راه جاية واحد الفنانة عزيزه علينا وانتم عزيز عليكم من الشعب ومع ولاد الشعب. غادي نختموها دابا باش تمشيو ان شاء الله. تبارك الله عليكم. وانادي على الفنانة المتالقه المتميزة. شوف والله العظيم كاين شوية تبرزيق هنا، ولكن انا ما انا كناخذ كلشي الامور الحمد لله. اذا معنا الصديقة والزميله المتميزة المدردشه الفكاهية المتالقه بنت الشعب اللي كيعرفها الصغير والكبير، فانها ستلتحق بنا فوق هذه الخشبة. معنا الفنانة كريمة وساط ميوزيكا ست المراكشيه، وكذلك رجاء رفقه الفنانة رجاء المدير. يلا تصفيقات حارة دخل مراكشيه، تحية. اذا الهدية وصوره تذكارية جماعية. فالان نتقدم في أغنية وطنية مع الدقة المراكشية الجميلة برئاسة الأستاذ والفنان عبد حمزة. عيون عينيا عيون عينيا تمنعتي الواد وادي يا سيدي، والواد وادي يا